so you can't translate it or it won't rhyme and it'll break the flow so it it's it's going to be in arabic بال طبعا طبعا سو بليز ويلكم وديع is here وديع تفضل حيولنا شاعر لنا بالعربي تفضل قصيده باللغه العراقيه الدارجه اليوم لازم تتعلموا عراقي مني القصيده بعنوان لا تنهضم يا ابن الملك اي بما معنى يا ابن الملك دونت وري اباوت ايفري ثينج لا تنهضم يا ابن الملك لو جار بيك الوقت ايام تقضي وتمر ويطلع علينا الفجر يسوع صبح الفرح وهو الوقت نيلوك الملك راعي الوقت وهو الدواء والشفاء لا تنخذل من عاذل يدور بلأ يسوع هو الملك واحنا بحضن نجوم يا دهر ولك يا دهر لا تتلاوى ويانا قسيس انا اوقف هناك احنا اولاد الله وبدم غطانا يا ليل مهما طلت تطلع عليك الشمس يسوع ملك الزمن ويغفر خطايانا لا تنهضم لا تلجم الجرح العميق انطال هسه يجيك الدواء وبالحال من تنال طعمه فلا ينمحي ومفعوله سار الحال يا ابن الملك لا تنحني للعاصف الجوال ابليس ذيب ويعظ كل على ذي الحال شانك عظيم ولا يرف جفنك لهذا الحال ربك حكيم وبيده مفتاح الفرج والفال يسوع هو الالف يسوع هو الياء لا تنخدع يا ابن الملك ونجار بيك الوقت ابليس حرف انتهى وتحت الرجل هو وانت الحبيب الذي بعيونه اليهوى وعد انقطعه الك واليوم انت هو يسوع حضناً لك هنيالك بهذا المجد يا ابن الملك كل الوقت لا تنهضم لا تلشم لو جار بك الوقت يسوع هو الملك يسوع هو الامل يسوع هو الدواء ماكو بعد كل الم ماكو بعد كل جرح لا تنهضم لا تلشم يا ابن الملك مين فينا هنا ما متعمد اللي ما متعمد ياخذ بركه التعميد ويسجل اسمه عند القس تعمد يا فتى واعلن عمادك فكتم الحب لا يحفظ ودادك لسيد قد اطال الصبر عنك وحين فتح الباب لا يلقى رحابك فهذا الماء لا فخر اليك ولا السر الذي في جانحيك تعمد واعلن الايمان جهرا فربك عارف ما يعتريك تقدم واعلم البشرى نهارا ليسوع الحبيب لفاديك لا تخف قدرا ولا تخشى قهر انما ربك قد دبر حقا وانتصر لا تظن الماء قد طهر قلبك انه جار على قبح وضر انما يسوع فيك قد ازاح الموت عنا وظفر كل لك كل المجد يا معتمدي لك من يسوع عهد النصره لا يدانيك على هذا الفخار غير اكليل مقام النعمه كالعذارى الساهرات نفتح القلب له قبل المخادع نوره ساطع فينا وعلينا لا نريد الماء اي قونه درس بل نريد الماء وشما لقبول الرب اعلانا ومهرا روحه القدوس فينا هو ذا يسوع قد قال صدق امنوا واعتمدوا كونوا فرح يدخل البهجه للنفس ويدعو للخلاص افتحوا افسحوا للروح ان تعمل فيكم ربكم يسوع ربا لا نعص